السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة تعلم اللغة الفرنسية. Apprendre la langue française. في هذا الفيديو غادي نكملو على الأجزاء ديال لي كلاس غراماتيكال. في السابق تعرفنا على الاسم، تعرفنا على الضمير، تعرفنا على الصفة أو l'adjectif، تعرفنا على الحال، حروف الجر، حروف العطف. في هذا الجزء غادي نتعرفو على كلاس غراماتيكال آخر اللي هو المحددات أو لا لي ديتيرمينون. نبداو بالمحور الأول ديال المحددات اللي هما الأدوات أو لا لي زارتيكل. كاين 3 ديال أنواع الأدوات اللي هما لي زارتيكل ديفيني، لي زارتيكل انديفيني و لي زارتيكل بارتيتيف. غادي نبداو بالنوع الأول اللي هو لي زارتيكل ديفيني أو لا أدوات المعرفة باللغة العربية. عندنا le devant un mot masculin singulier commence par une consonne. le كنستعملوه مع واحد الكلمة في المفرد المذكر يبتدئ بحرف كونسون. على سبيل المثال le livre، يعني استعملنا له مع واحد الكلمة في المفرد المذكر اللي هو livre. عندنا la devant un mot féminin singulier commence par une consonne. كنستعملوها مع واحد الكلمة في المفرد المؤنث يبتدئ بحرف كونسون، غير الأول في المذكر وهذا في المؤنث. example la maison، يعني الدار في المؤنث، يعني استعملنا معها لا. عندنا L apostrophe devant un mot singulier commence par une voyelle ou par H مي. كنستعملوه مع واحد الكلمة في المفرد يعني بنوعيه المؤنث والمذكر، لكن يبتدئ بفوايل ماشي بكونسون، أو لا يبتدئ بأش مي أو لا أش الغير منطوقة. على سبيل الأمثلة لو إي لوم. في المثال الأول استعملناه مع كلمة تبتدئ بفوايل اللي هو حرف أو. في المثال الثاني استعملناه مع أوم، يعني يبتدئ بأش مي، يعني أش غير منطوقة، يعني ما كنقولوش هوم وإنما كنقولو أوم، كتبقى داك أش غير منطوقة، يعني مكتوبة وغير منطوقة. عندنا لي devant un mot pluriel، يعني مع واحد الكلمة في الجمع بنوعيه. على سبيل المثال لي فواتير، يعني مع الجمع كما كان، يعني مذكر أو لا مؤنث. نشوفو استعمالات ديال هاد لي زارتيكل ديفيني مع حروف الجر أ و دو أو لا لي بريبوزيسيون أ إي دو. يعني كيوقع واحد بحال اللي كنشركوهم في بعض الأحيان. نبداو بالأول الاستعمالات ديال لي زارتيكل ديفيني مع أ. عندنا أ زائد لو كتعطينا أو،
يعني باش نقولو على سبيل المثال لو فيتير غادي نقولو أوفيتير، يعني ديروكتومون كنشاركو مع لو كيعطيونا أو. عندنا زائد لا كتبقى لا. عندنا زائد لي كتعطي أو، يعني باش نقولو لي فواتير نقولو أو فواتير. دابا نشوفو الاستعمالات ديال لي زارتيكل ديفيني مع دو. عندنا دو زائد لو كتعطينا دي. عندنا دو زائد لا كتبقى هي هذيك، يعني دو لا. عندنا دو زائد لي كتعطينا دي. نقولو دي زيليف، مغاديش نقولو دو لي زيليف اولا دي فواتير دي. قيس على ذلك من الأمثلة. نفوتو نشوفو لي زارتيكل انديفيني اولا أدوات نكرة. تعرفنا على أدوات المعرفة، دابا أدوات النكرة. عندنا devant un mot masculin singulier. كنستعملوه مع واحد الكلمة في المذكر المفرد. مثال un ami، يعني استعملناها مع واحد الكلمة في المفرد المذكر اللي هو ami. عندنا une devant un mot féminin singulier، هذا في المؤنث المفرد. exemple une voiture، يعني السيارة في المؤنث، يعني نستعمل معها une. وحاولوا ما تخلطوش ما بين أدوات النكرة والمعرفة، يعني تقدر واحد الكلمة تستعملوها بالتعريف وبالنكرة. عندنا دي devant un mot pluriel، كنستعملوها مع واحد الكلمة في الجمع بنوعيه. على سبيل المثال دي باطو. دابا نشوفو لي زارتيكل بارتيتيف اللي هو النوع الثالث من الأدوات أولا أدوات الجزئية. عندنا دي devant un mot masculin singulier commence par une consonne، نستعملوه مع واحد الكلمة في المفرد المذكر يبتدئ بحرف كونسون. وباش اللي مازال ما كيعرفش الحروف لي كونسون ولي فويال يرجع للدرس ديال الحروف، راه من الدروس الأولى اللي كاينين في القناة باش يتعرف اللي هما الحروف الساكنة والمتحركة باللغة العربية. نشوفو مثال ديال دي. عندنا دي فخوماج، يعني فخوماج مفرد مذكر، داكشي علاش استعملنا معاه دي. عندنا دولا devant un mot féminin singulier commence par une consonne، هنا كنستعملوها مع واحد الكلمة في المفرد المؤنث يبتدئ بحرف كونسون. على سبيل المثال دو لا سالاد. عندنا دو ال apostrophe devant un mot singulier commence par une voyelle ou par h ميي، كيكون مع واحد الكلمة في المفرد بنوعيه تبتدئ بحرف فويل أو لا اش
الغير منطوقة. على سبيل المثال de l'eau. عندنا des devant un mot pluriel، يعني مع واحد الكلمة في الجمع بنوعيه. على سبيل المثال دي voitures. بعد ما تعرفنا على الأنواع الثلاثة ديال لي زارتيكل، غادي نتعرفو على واحد القاعدة اللي نغيرو فيها لي زارتيكل انديفيني و لي زارتيكل بارتيتيف، كنعوضوهم بحرف الجر دو اولا لا بريبوزيسيون دو. نشوفو الحالة الأولى في لا نيغاسيون اولا النفي باللغة العربية. على سبيل الأمثلة je n'ai pas de livre، هنا استعملنا دو باش نقولو je n'ai pas du livre اولا لو livre، استعملنا حرف الجر دو. لماذا؟ لأن عندنا لا نيغاسيون متمثلة في نو با. عندنا المثال الثاني je ne fais plus de fautes، باش نقولو je ne fais plus de fautes يعني لأن فوت في الجمع كان من المفروض نستعملو دي اللي في الجمع، ولكن استعملنا دو حرف الجر دو. لماذا؟ لأن عندنا كما قلنا لا نيغاسيون متمثلة في نو بلي. نشوفوا الحالة الثانية لا كونتيتي، الكم أو لا الكمية. على سبيل الأمثلة j'ai beaucoup de devoirs à faire، كان من المفروض نقولو j'ai beaucoup de devoirs لأن devoir في الجمع، ولكن استعملنا دو اللي هو حرف الجر. لماذا؟ لأن عندنا بوكو اللي كيعبر على الكم أو الكمية. عندنا المثال الثاني جي أشتي ان كيلو دو بوم، كذلك استعملنا دو. لماذا؟ لأن عندنا ان كيلو اللي كيعبر على الكم أو الكمية. يعني في هذه القاعدة كنعوضو لي زارتيكل انديفيني و لي زارتيكل بارتيتيف كنعوضوهم بحرف الجر دو. لماذا؟ كاين جوج الحالات اللي هما النفي او لا الكم، لا نيغاسيون او لا كونتيتي. نشوفوا المحور الثاني من بعد المحور الادوات. ان المحور الثاني ديال لي ديتيرمينون اللي هما لي ديتيرمينون ديمونستراتيف او لا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف اللي هما سو سيت سيت اي سي. هادو ذكرناهم في الدرس ديال لي زادجيكتيف لانهم محددات، كان من المفروض نذكروهم حتى في هذا الدرس هذا، ولكن غادي نذكروهم بايجاز. نفوتو نشوفو نوع اخر ديال لي ديتيرمينون اللي هما لي ديتيرمينون بوسيسيف او لا لي زادجيكتيف بوسيسيف. عندنا مون طون سون ما تا سا ايتترا، وحتى هادو كاينين في الدرس ديال لي زادجيكتيف اولا لي زادجيكتيف بوسيسيف، راهم في الدرس ديال لي زادجيكتيف. وحتى لي ديتيرمينون اللي ندوزوهم كذلك بايجاز، لي ديتيرمينون كاردينو 1 2 3 ايتترا تا هما دي زادجيكتيف كاردينو.
les déterminants indéfinis ou les adjectifs indéfinis. aucun, plusieurs, quelques, tout, etc. يعني المحددات أو les adjectifs أو الصفات يعني غير محددة. يعني حتى هي في الدرس ديال les adjectifs كاين les déterminants interrogatifs et exclamatifs أو les adjectifs interrogatifs et exclamatifs. على سبيل الأمثلة هادو كيل إكيل كيل إكيل في الجمع، يعني فوتناهم بإيجاز لعدم التكرار، ويمكن لكم تعرفوهم في الدرس ديال ليزادجيكتيف كاينين بلي ديطاي بالأمثلة. أنا تجاوزت التكرار والإطالة. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الدرس بعد ما تعرفنا على الأنواع ديال لي ديتيرمينون، تعرفنا على الأدوات، وتعرفنا على لي زادجيكتيف ولا لي ديتيرمينون الخمسة الأخرين بالأمثلة. وهادو التوالا يمكن لكم ترجعوا للدرس ديال الصفة أولا لادجيكتيف، راهم بلي ديتاي ومفسرين، يعني كما قلت بلي ديتاي اللي تجاوزت الإطالة. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، على أمل اللقاء بكم في درس جديد من الأجزاء ديال لي كلاس غراماتيكال. واللي مازال ما دارش اشتراك يشترك، وما تنساوش ديروا بارطاجي مع الأصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد. ومع السلامة.